أيها الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مريم شيخ، أدرس في الصف الرابع الابتدائي. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفل المؤقت وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع أهمية العمل الصالح. إخواني في الله، العمل الصالح هو من سائر الأعمال الظاهرة والباطنة، والعمل الصالح هو كفيل بإصلاح الحياة الفرد والمجتمع، وهذا الإصلاح هو أساس العبادة، وهو الموصل إلى الخير في الدنيا والآخرة. ففي الدنيا يتحقق الاطمئنان والتعاطف، وفي الآخرة يكون الجزاء دخول الجنة. وتبزه الآثار أهمية العمل الصالح الذي يهدي إلى الحياة الراضية المطمئنة، كما قال تعالى في سورة البقرة، سورة رقم 2، آية رقم 82: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إخواني في الله، ولا يكون العمل صالحا إلا بتوافر شرطين: الإخلاص لله والمتابعة لرسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال فضيل بن عياض رحمه الله: إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل، وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا صوابا. قال: والخالص إذا كان لله عز وجل، والصواب إذا كان على السنة. إخواني في الله، قد عرفنا أهمية العمل الصالح، فعلينا المداومة بالعمل الصالح وفي الختام نسأل الله أن يوفقنا بالعمل الصالح. اللهم اجعلنا من السابقين إلى الخيرات والهاربين عن المنكرات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.